السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة الفيديو بتاعنا مختلف شوية عن الفيديوهات المعتادة. هنعمل النهاردة انبوكسنج لحاجة لسه شارياها. تعالوا نشوف مع بعض ايه الحاجة اللي احنا جبناها النهاردة. تابعوني لاخر الفيديو، ياريت لو مش مشتركين في قناتي تنوروني وتشتركوا. طبعا اي حد بيبدأ على اليوتيوب او على اي موقع تاني بتقابله مشكلة التصوير، وطبعا عشان تطلع جودة حلوة للفيديو لازم يكون عندك معدات التصوير زي الحامل وزي الرينج لايت وحاجات كتير. وطبعا في البداية ما بيكونش حد عنده الحاجات دي متوفرة. انا كده يعتبر قربت اكمل سنتين، يعني في شهر 5 هتكون القناة بتاعتنا بقالها بالظبط سنتين. كل الفترة اللي فاتت دي انا كنت بصور بحامل انا عاملاه هاند ميد، وان شاء الله هنزل لكم فيديو اشرح لكم فيه انا كنت عاملاه ازاي. وبعد كده الحامل ده اتكسر، فحبيت اني اجيب حاجة تانية تكون خامتها كويسة. لما جيت ادور على ادوات التصوير اللي انا عايزاها وبحيث ان هي تأدي الغرض وتطلع لي فيديو كويس، لقيت صفحات كتير ومواقع كتيرة قوي حاطين منتجات كتيرة جدا وباسعار متفاوتة. فضلت يعني خدت فترة كده لحد لما اخترت حاجة عجبتني. تعالوا نتفرج عليها مع بعض. انا جبتها اونلاين، هسيب لكم لينك الصفحة اللي جبت منها، وهسيب لكم كمان التفاصيل بتاعتها والسعر وكل حاجة. تعالوا نفتح مع بعض. هما حاجتين، تعالوا نتفرج على اول حاجة الاول. اول حاجة معانا ده الحامل. انا بفتحه معاكم لاول مرة النهاردة، يعني اصلا الاوردر جاي من امبارح ومش عايزة افتحه الا وانا بصور الفيديو معاكم. الخامة بتاعته الحمد لله حلوة، ودي اكتر حاجة انا كنت قلقانة منها، الخامة. عشان طبعا في نوعية رفيعة قوي نازلة في السوق ومنتشرة جدا على كل صفحات الفيسبوك، يعني منتشرة كتير قوي. بس الصفحة دي الحمد لله طلع عندهم مصداقية، وطلعت فعلا اول حاجة اهي. الخامة حلوة معانا. تعالوا بقى نشوف هنركبه ازاي. اهو بصوا ده شكله كده بعد لما فتحناه. شايفين اهو. بصوا اهو بالشكل ده. انا عايزه بس اوضح لكم شكله عشان تبقوا متاكدين من شكله ومن الخامه بتاعته، لان زي ما قلت فيه خامه خفيفه قوي منتشره جدا على سوق وعلى جوميا، انما الخامه دي حلوه. بصوا ده الطول بتاعه اهو.
وعلى فكرة ميزة فيه انه يكون طويل، عشان لو مثلا عايز تصور حاجة بتكون عالية عليك، ما تفضلش ان انت يعني تفضل بالموبايل تقدم ايدك لفوق. لا، دي افضل حاجة ان هو طويل. تعالوا بقى نفتح مع بعض الرينج لايت. بصوا ده اهو شكل الرينج لايت من بره، عشان تبقوا عارفين الماركة. برضو موجود كتير قوي على النت، وصفحات كتيرة جدا بتبيعه، لدرجة ان انت خلاص تحتار ما تبقاش عارف تختار ايه. يا ترى انهي الاحلى، انهي مقاس افضل. ده المقاس بتاعه 26 زي ما احنا شايفين اهو. طبعا هو موجود باضاءات كتير وباسعار كتيرة. في ناس بتجيبه من على النت، وفي ناس بتجيبه من بره. في ناس بتجيبه مستورد، لان هو درجات وماركات كتيرة ومختلفة. وطبعا كل ماركة وكل سعر بيكون ليه اضاءة غير التانية. بسم الله. زي ما انتوا شايفين اهو المقاس بتاعه. انا كنت شايفة صراحة ان المقاس ده مناسب، طبعا في اكبر، بس انا كنت شايفة المقاس ده مناسب. وده السلك اهو، ده الريموت بتاعه، والجزء ده هنركبه في الحامل. هقوم بقى اركبه وارجع لكم. دلوقتي بقى هنركبه مع بعض. احنا معانا الجزء ده بيركب هنا في الرينج لايت، والجزء ده بيركب في الحامل. والجزء ده بيتحرك معانا. اما بقى الجزء ده بيتركب هنا كده، عشان هو ده اللي بنحط فيه الموبايل. تعالوا كده نبص عليه اهو، عشان مقاس الموبايل طبعا اي مقاس، ده عشان بيركب على اي مقاس. والجزء ده متحرك معانا. ودي برضو. ده اصلا كان جاي لوحده كده، واحنا اللي بنربطه هنا في دي. ودي بتتحرك معانا بحيث ندخل فيها الكرة دي بس بالراحة كده، وبعد كده بنربط عليها الجزء ده. تمام. ده كده بالنسبة للرينج لايت. يلا بينا بقى نقوم نركبه في الحامل نفسه. بصوا الحامل اهو، الجزء اللي فوق ده هنركب فيه الرينج لايت من الجزء ده كده. تمام. لازم يكون معانا بالشكل ده.
اهو، هو راكب فيه من هنا. ننزل بقى عند الحامل. احنا بنفتح دي كده، تمام، عشان نطول الحامل. وبعد كده بنقفلها تاني. ده كده اهو اقصى طول ليه. ده بقى الريموت بتاعه اللي هو بيشتغل منه، لان هو بيجيب اكتر من لون للاضاءة. بيتوصل باي شاحن عندك لان هو USB. تعالوا نوصله مع بعض ونشوف درجة الاضاءة بتاعته عاملة ازاي. بصوا انا كده طافية النور، بس احنا طبعا دلوقتي الصبح، الساعة 8 الصبح كده، فاحنا ايه طافينا النور وهنشوف ايه الاضاءة بتاعته. بنضغط على الريموت كده. بندوس على الزرار اللي في النص ده اللي في الريموت ده، عشان نغير لون ودرجة الإضاءة. بصوا، ده كده شكله اهو بالحامل. انا اشتريته من صفحة اسمها ان ستور. هسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكريبشن بوكس عشان تقدروا تطلبوا منها. السعر بتاعه 160 جنيه، والشحن مجانا اعتقد الشهر ده. فهو جالي خد 160 بس، ما كانش فيه مصاريف شحن. هسيب لكم اللينك بتاعها عشان تتعاملوا معاها، هي عندها منتجات كتير جدا. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. ده كان ريفيو عن الرينج لايت والحامل. كنت معكم منى احمد، اشوفكم في فيديو جديد وحلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.